ان شاء الله دوك غادي نبداو ان شاء الله من لو كان نيميرو 11. دونك من هنا بدي لي زانتي كومبوزي. La valeur acquise au bout de 4 ans est égale à 8 000. Calculer le taux de capital sachant que la capitalisation est semestrielle et que le taux d'intérêt semestriel est égal à 4,5%. واحد شنو كندير واحد حاجه نطلب مني نحسب لو كابيتال واحد نبداو في زانتي كومبوزي. زانتي كومبوزي باش تكون فايتين عام. بلا نعطيه هنا فايتين عام دونك عطيني زانتي كومبوزي يعني 4 سنين. اول حاجه كنديرها كنحطوا العلاقه ديال لا فالور اكيز اللي عندنا في زانتي كومبوزي. كنعرفوا ان العلاقه اللي عندنا في زانتي كومبوزي هي هذه. كنديروا سي ان كتساوي سي زيرو و 1 بلس اي على بويسونس ان. عندنا هذه هي لا فالور اكيز هي سي ان. سي زيرو هو الكابيتال اللي كنحطوه في الاول، و اي هو طو دانتيغي، و ان هي لا ديغي اللي المده اللي كنديرو فيها البلاسمون ديالنا. عطاني سي ان شحال كتساوي 8000. عطاني فالور اكيز التمرين هو عطاها ليا كتساوي سي زيرو حنا تنقلبوا عليه اللي ما عندناش. لوطو عطاه ليا 1 بلس 4.5 بالمئة. ولكن ان اول حاجه مهمه هي ان. علاش مهمه؟ لقاش هنا قال لي واحد الكلمه مهمه. قال لي هنايا لا كابيتاليزاسيون سوميسخي. هذه الكلمه مهمه نسمع ديما. قال لي هنايا لا كابيتاليزاسيون سوميسخي. فاش كيعطيني هنايا سوميسخي هنا ديما حنا هذا الشيء كامل اللي عندنا هنايا ديما حنا كنتبعوا هذه. كنقول لي سوميسخي يعني خاصنا ديزايني هذا نرجعوا بالسوميس ولوطو. راه بعد ما نبدلوا فيه دايره لوطو سوميسخي. كون قال لي فاش لوطو انيي خاصنا نرجعوا سوميسخي. ولكن هنايا ملي عطاني لي لوتوريزاسيون تري مزيان. ولكن لي زاني خاصنا نرجعوا للسيمستر. ديما حنا كنتبعوا هاد الكابيتاليزاسيون. هاد الكلمه كنتبعوها بزاف. فهمت لي كلمه هاد الكلمه هذه هي اللي كنتبعوا. اذا مادام حنا عطاني هنا 4 سنين دونك خاصني ندير لها نرجعوا للسيمستر. العام شحال فيه من سيمستر؟ العام فيه 2 سيمستر. هي شحال في 4 سنين؟ فيها 8 سيمستر. مادام العام فيه 2 سيمستر 4 فيها 8 سيمستر دونك هي 8 سيمستر. اذا 4 سنين فيها 8 سيمستر. تبع معايا. اذا هنا نديرو يمين ايتيغال شنو كتساوي هذا بليس 4.5. هي اول حاجه هذا كنقسمو على 100. هي 0.045 زائد 1 هي 1.045 ياك. و8 ولكن فاصل زيرو. فاصل زيرو شحال كتساوي سي زيرو؟ هي 8000 مقسوم على 1.045 أس 8. كنلقاو لو كابيتال. شحال كيساوي هنايا؟ عندنا 8000 مقسومة لو بارونتيز 1.045 أس 8 بارونتيز وندير تيغال. هي 5625.48. 5625.48. إذا الشجرة هو 5625.48. هادو لو كابيتال إنيسيال. إذا التمرين الأول باين. لو كان نيميرو 11 غنمشي دابا لو كان اللي موراه. كان لا فالور اكيز ان كابيتال دو 100,000 بلاسي بوندون 6 ans à 8%. دونك هنا هذا عادي. دونك شنو لا فالور اكيز هنا؟ لا فالور اكيز كتساوي قلنا سي ان كتساوي هنا سي زيرو ياك و 1 بلس اي على بيسونس ان. شحال هكذا كتساوي هنايا سي زيرو. وهنا طلبني فالور اكيز شحال كتساوي سي زيرو؟ كتساوي 100,000. ولوطو 8% غندير في 1 زائد 8%. غندير 1.08 غندير 100,000 في 1.08. 100,000 و 0.8 أس إن. اش هي إن؟ إن هي لا تجي غير بلاصتنا. شحال عندنا إن كتساوي هنا؟
سيزون. هاد ما نحولها، ما ولاش ما نحولش، داش عندي هنايا هادشي انييل، واش هادي عندنا في ديزاين. دونك نديرها بيسون 6، نديرها بيسون 6، وكنلقاو المونطون ديال لا فالو اكيز كنحطو هنايا ديجا. دونك هادي ما فيهاش شي مشكل. كنجيو دابا le cas numéro 13. On place 250 000 au bout de 5 ans. On se retrouve avec une valeur acquise de 340 000. نعطيني valeur acquise وعطاني سي زيرو، دونك عطاني سي زيرو وعطاني سي اي. كنطلب مني هنايا لوطو. كيفاش كنلقى لوطو؟ ساهل. عطاني هنا اون بلاص ديال 250 000، واش عندنا هي سي زيرو. دونك واش عندنا هنايا سي زيرو كتساوي، نحطو قدامي لي دوني. سي زيرو كتساوي 250 000، وعندنا سي ان عطاها لي حتى هي شحال كتساوي 340 000 هي فالو اكيز، وعطاني ان كتساوي 50. خصني نلقى لوطو. طلب مني لوطو. هنا سي ان شحال كتساوي لنا؟ سي ان كتساوي 340 000. 340 000 عطاني لوطو كيساوي، عطاني ان كتساوي 500. واش طلب مني نحسب لوطو؟ كنظن هنايا عطاني 50. دونك كيفاش نلقاو هنايا لوطو؟ ديما نبحثوا العلاقه ديال فالو اكيز. كنعرفوا ان سي ان ديما تحطوا العلاقه هذه 0 فوا 1 بليس اي على بيسونس ان. بقى القاعده هذه عندنا سي شحال كتساوي 340. هاك فالو اكيز ديال 340 000 كتساوي 6 0 اللي هو 250 000 و 1 بليس اي على بيسونس. حنا عندنا شحال كتساوي 5 سنين. لا، هذه اللي ما عندناش، هو لوطو هو اللي ما عندناش. دونك شحال كتساوي عندنا هنايا 1 بليس اي على بيسونس 5، هو هذا مقسوم على هذا، هو 340 000 ديفيزي بار 250 000. 340 000 divisé par 250 000 هي 1.36. 1.36 ياك. دونك امبليك. كيفاش نقدر نحيدو هاد الأس هذا؟ ان بليس اي على بيسونس 5. ديما باش نحيد الأس كنرفع ديما هذا المقلوب ديالو. هاد الأس هذا عندنا كنرفعو الأس 1 على 5. وكيف ما كنديرو هنايا كنديرو في الجهة أخرى، هي 1.36 أس 1 على 5. وشحال كتساوي عندنا هنايا؟ يعني ان بلس اي هذا كيساوي هنا 5 أس 1 على 5 هي 1. هي بحال ندير 5 في 1 على 5 هي تبقى هي ان بلس اي كتساوي 1.36 أس 1 على 5. ان بلس شحال كتساوي اي؟ هي 1.36 أس 1 على 5 ناقص 1. نحسب شحال كيساوي لوطو. هذا نحسبو شحال كيساوي، كنلقاو لوطو دانتيغي. ملي كنحسبوها غادي نديرو 1.36 أس 1 على 5 هي 0.63 ناقص 1. نغلطو هو 0.063. 0
فاصلة صفر 63. دابا نرجعو البورسونتاج نضربو في 100. دونك سوا نضربو في وسط واش يعطيني؟ كندير في وسط إيكال هي 6.94%. دونك 6,34%. 6.34%. ندوزو لوطو. دونك حنا كملنا لو كان نيميرو 13. نمشيو لو كان نيميرو 14. Un capital de 100 000 placé intercomposé autour de 8%. À la fin du placement, la valeur acquise s'élève à 233 000. دابا شنو نطلب مني؟ غادي غير البلاسمون. واش غادي نديرو؟ عطيني فالور اكيف اللي هي 233,163. عطيني فالور اكيف ديال 130. عطيني فالور اكيف تساوي سي ان 133,000. 133,000 شحال؟ 233,163. ندير لها كوبي كولي باش نرجع ليهم. دونك عطيني فالور اكيف نديرها هنا. هذا وهنايا عندنا الكابيتال هو 100,000. التمرين كامل هزو ندير له كوبي كولي. لا ندير بحال هكا. نقدرو التمرين. معرفتش مابقاش نرجع ليه. إلا كان خارج عليه بزاف نتوظف هذاك. رجع اللهم ندير لي كوبي كولي لون ثاني. دونك هنا عندنا عطاني هنايا فالو اكيز. دونك هنا شنو عطاني هنايا؟ عطاني واحد حاجة. عطاني un capital de 100 000 direct passé intercomposé auto-annulé de 8%. À la fin du placement, la valeur acquise s'élève. عطاني فالو اكيز شحال كتساوي؟ سي ان كتساوي 233,163,90. عطاوني سي زيرو كتساوي 100,000. وعطاوني لوطو كيساوي 8%. شنو طلب مني هنايا؟ لا ديغي دو بلاسمون. كيفاش كنلقاو لا ديغي دو بلاسمون اللي هي ان؟ اول حاجه كنديرو العلاقه ديال لا فالو اكيوز. عندنا سي ان اللي هي 233,163,90 كتساوي سي زيرو ياك فوا 1.08 أس ان. هي اللي ما عندناش نقلبو عليها حنا. هادي اللي ما عندناش. امبليكو 1.08 أس ان. شنو كتساوي؟ كتساوي هذا مقسوم على 100,000.
دونك كنديرو 233 163 فاصلة 90 مقسومة على 200 كتساوي شحال؟ 2.33 330 2.331. دونك شنو كندير هنا باش نلقى إن؟ كندخل إيري، كندخل ديما إيرين باش نحيد. كندخل بحال لوغ، كندير إيلين ياك باش نفهم مزيان. ندير ديال إن كتساوي، كندير ديما إيلين تاع هذا نقسم على إيلين تاع هذا. إيلين ديال 2,331 ديفيزي بار إيلين ديال 1.08. شحال كتساوي هذا؟ غنديرو هنايا 2.331 هي إيلين مقسومة على 1.08 إيلين بارونتيز إيكال عطاتني 10.99. إذا بريسك هي 11 عام 11 11 عام. إذا لا ريبونس هي 11. إذا 11. يلا دير كملنا هاد لوكا هاد. غنجي لوكا لي موراه. Question faut-il placer maintenant un T composé auto-annihilé de spectre pour obtenir donc 4 points une valeur définitive de. عطاني valeur acquise سهل. عطاني valeur acquise وعطاوني لوطو وعطاوني لاجيري. شو طلب مني؟ الكابيتال سي زيرو. سي زيرو سهل. باش تلقاو سي زيرو كانت العلاقة كديروها ديريكت، كانت العلاقة ساهلة ديروها باش تلقاو سي زيرو ديريكت. اليوم قعدت باش تلقى سي زيرو شنو كندير ديالها؟ عندي قاعدة لانتي كومبوزي سي زيرو يساوي سي ان. هذه قاعدة فوا ان بليس اي على بيسونس ناقص ان باش تلقى سي زيرو. سي زيرو كتسمى بارفوا كتسمى لا فالور اتويي. إذا انتي كومبوزي كتسمى فالور اتويي. دونك سي زيرو كتساوي شحال كتساوي سي ان؟ هي 75,000 هي فالور اتيز. عندنا نقطة 7% و4 سنين. عندنا 75,000 نقطة 7% هي 1.07 ان بليس 7% ناقص 4 سنين. صافي كتحسبو هادشي كامل كتلقاو شحال كيساوي سي زيرو. 16. Un capital de demi-grain est placé intercomposé au taux de 8,5. Au bout de combien de temps aura-t-il acquis une valeur acquise؟ تا وقت نلقى ان. قلنا ان كما درنا في التمرين 14 بهادو. كما درنا في التمرين 14 ياك. هنا دخلوا اللوغ في الخاص تلقاو تدخلوا اللوغ باش تلقاو لا ديالو كومبيان دو طون aura-t-il acquis une valeur. صافي. دونك هنا هذا هو راه نديرو نخدموه نتوما بنبقى فيه الشهور والايام وداكشي. بارفوا كنلقى في مثلا سميتو كنلقى فاصلة كنرجعو بالشهور والايام. هنا قلنا عندنا كومبيان دو طون اكي فالو اكيز دو 3132. نحطو العلاقة ديالنا باش ندير لي كوبي كولي. نبي ان كابيتال دو 2000 درهم et placer un terme composé autant و تفيغي صفر au bout de combien de temps غادي اكي ان فالو اكيز. نعطيني فالو اكيز شحال كتساوي؟ كتساوي سي ان هي 3100.56. عطيني كابيتال شحال كتساوي سي زيرو؟ يساوي 2000.
وعطاني لوطو كيساوي 8,5 شنو طلب مني هنايا؟ قال لي au bout de combien de temps؟ هذه هي ان، يعني خاص نديرو علاقه ديال لا فالو اكيوز. حنا كنعرفوا ان لا فالو اكيوز اللي هي هذه كتساوي الكابيتال اللي هو 2000 هو 1 بلس اي. عندنا هنايا 8.5%، 0.085. كنديرو 1 بلس اي 1.085. واش شحال؟ بلس ان. وشحال كتساوي ان قلنا؟ نديرها ديريكت، كندير هي ايلين. لا ايلين، كندير ايلين ديال اش؟ ايلين ديال هذا 3132.56 على ايلين ديال هذا 1.085. كتساوي عندنا هذه 3132.56. ندير لها ايلين مقسومة على، نحل باغونتيز، 1.085. نزيد الباغونتيز وندير تاكا هي 98.67. إذا لقيت 98 نعاود نحسب بشوية، ما ربما نكون قلت شي حاجة. بلي غلطت في الحساب، غلطت لك، درت الخطأ فايح درتو. باقي ما حسبش هذا على هذا هو الأول. أنا درت خطأ خلاص. مع الزربة ماشي درت لك بحال هكا، لا، حاجة كندير بحال هكا. قلنا كنديرو هذا هو كنحسبوه 1.085 أس إن يساوي هذا مقسوم على هذا. كنديرو 3132 مقسوم على 2000. مقسومة على 2000 تلقى 1.566. 1.566. عاد باش كنبغي كندير إيه؟ كندير دابا إيه كتساوي إيلين ديال هذا مقسومة على إيلين ديال 1.085. كتساوي عندنا هنايا هادي. دونك عندنا هنايا إيلين ديال هذا شنو كتساوي؟ نديرو 1.566 إيلين مقسومة على 1.0 مقسومة قلنا، مقسومة ندير باغونتيز على 1.085 إيلين تيكال هي 5.49. 5.497. هي 5.497. دابا الشق كتمشي ليزاني ماشي أون، ليزاني. حيت كان 5 سنين وصافي. ديما كنحيدو الفاصلة 5 سنين كنحيدوها. شحال بقات لي حيت 5 سنين غتبقى لي 0 شحال؟ إلا حيدنا 5 تبقى لي 0.497. هذه بالأعوام حتى هي أون. كنرجع بالشهور. العام شحال فيه من شهر؟ فيه 12 شهر، يعني كنضرب 12 كتعطيني شحال؟ نضرب في 5 هنايا، نضربها في 12 غتعطيني 5 شهور 5.975. عطاتني 5.975، يعني هادو بشهورة موا، يعني هادو موا.
بقى شنو بقى لي عاوتاني ندير؟ نحيدو الشهور وتنرجعو للأيام. غتبقى لي 0.975. غنضربو في 30، الشهر فيه 30 يوم. ديما كتساوي 30. 30 شحال كتساوي؟ عندها 0.975 في 30. 0.975 غنضربها في 30. عندها 0.975. 0.975 و 30. 0.975 و 30. نعاودو هادشي ملي ما فهمتش علاش كيعطيني هادشي بحال هكا. 0.975 و 30 كتساوي 29.25 يوم. إذا 30 يوم عطاتني 30 يوم. 30 جور. إذا شحال المدة عندنا؟ 5 سنين. 5 سنين و5 شهور و30 يوم هي المدة. 5 سنين و5 شهور و30 يوم هي المدة اللي غادي تكون عندنا هاد لا فالور انكيزاي. نشوفو هذا كومبيان فو الغاتي دو طون بوان كابيتال بلاصياتكم. كوادغيبل ماشي كوادغيبل. كيساوي 4 المرات ديالو. كوادغيبل هي 4. ماشي كوادغيبل كيساوي بلي الكابيتال كيولي يساوي ماشي كيساوي الدوبل صافي كيتكوادريبلا يعني كيولي يساوي 4 من هادي. يعني بحال كتولي لا فالور اكيز ديالنا كتولي تساوي شحال داكشي ماشي فالور اكيز داكشي المونطي ولا اللي في الاخر يساوي 4 المرات من هادي. 4 فوا هادي يعني كنقولوا في معنيتها. بحال تيقول لي سي ام ياك كيعطيني السي ام شحال كتساوي؟ كتساوي 4. 4 سي زيرو يعني هاد الكابيتال كيساوي باش غادي نلقاو كيساوي 4 المرات ديال الكابيتال. كوادغيبل. قال لي تريبل ندير 3. قال لي دوبل ندير 2. دونك هادي غنفهم هاد الكلمة هي هادي. حنا كنعرفو ديجا أن شنو كتساوي سي ام. راسها كتساوي سي زيرو علاقة ديال فوا ان بليس اي على بيسونس ان. دونك عندنا هادي كتساوي هادي كتساوي هادي. شنو غنستنتجو؟ أن هادي كتساوي هادي يعني امبليكو 4 سي زيرو كتساوي سي زيرو فوا ان بليس اي على بيسونس ان. وديجا شنو عندنا حنايا؟ سي زيرو بنات سي زيرو كيبقى ليا. كتبقى ليا 4 كتساوي شحال عندنا ان بليس اي هي 1 فاصلة. شحال النقطة كتساوي هنايا تمرين 13%. دونك هي 1 فاصلة 13 بلس ان. صافي انا راه ساهل باش تلقى ان. كنديرو اللونغ كندير ايلين تما ايلين. شحال كتساوي ان هي ايلين ديال 4 على ايلين تاع هذا 1 فاصلة 13. وكنحسبو هادشي. هنا عندنا ايلين ديال 4. عندنا 4 ايلين مقسومة في البارونتيز على 1 فاصلة 13 ايلين بارونتيز ندير تيغال هي 11 عام فاصلة 34. دونك حيت لقيت 11,34. حنا قلنا 11 عام باينة كنحيد داكشي اللي بقى شحال بقات ليا 9.34. كنحولوها لاش حتى هي للشهورة لعب شحال فيهم شهر كنضرب في 12 باش تلقى شحال من شهر. تعطيني شحال كنضرب هذا في 12. 12 كيساوي غادي نلقاو 136
يوصل 30 سنة نعاودها بشوية. المسافة القصيرة 34. 12. هي 4 سنين، هي 4.08. هي شحال؟ هي 4 شهور. وهاد الشيء اللي بقى ليا هي 4 شهور. نحيد 20، نحيد ديك 4 شهور، شحال بقى ليا؟ حيت 4 شهور تبقى 0.0. 0.8. عندها 30 يوم باش تلقى شحال من نهار. يعني نديرو 0.8 30. هي عامين، هي شهرين، هي يومين. نقول نحن نقول فصل 4 هي 3 أيام. إذا بصفة عامة لقيت 3 أيام 3 جور. إذا عندنا 11 عام و4 شهور و3 أيام. غنقولو 11 عام 11 ياك. 11 في 4 موا في 3 جور. هي الريبونس ديال المدة. الريبونس هي هادي. نمشيو لو كا 18. Soit ces erreurs sont placées pendant un an, quand la valeur acquise passe au capital au bout d'une année. On considère que les intérêts produits par an par semestre par trimestre. C'est-à-dire نبداو نقدمو أول حاجة عطيني كابيتال 16 ياك. بمعنى عطيني لوطو 9%. نحطو التمرين قدامنا. هو هذا. نعطاني ان كابيتال بلاسي بوندون ان عام واحد. عطاني المدة هي عام. يلا ان تساوي عام. وعطاني لوطو هو 9%. ياك. كاين لا فالور اكيز passe au capital au bout d'une année. C'est valeur acquise. هي سي ان. اش غتساوي سي ان؟ هي شحال؟ هي سي زيرو و ان بلس اي على بويسونس ان. هادي هي الفالور اكيز، القاعدة ديالها. تبين معايا امبليك كو حكت عندنا سي ان. سي ان كتساوي نديرو سي زيرو. أول حاجة شنو قال لي هنايا؟ قال لك أنا خدامين في الأول با سيميس، خدام في الأول في العام والعام. ماشي با. حنا عندنا هادشي من العام للعام. إذا كان عندنا شي زعما أنييل راه ما كنبدل والو. علاش ما نبدل والو؟ حنا أصلا شحال حنا باسينا هذا؟ باسينا للعام. نقرا عليه تيناني، يعني كتساوي عام. واللوطو عندنا كاين هاد اللوطو هذا. هاد اللوطو عندنا أصلا كاين أنييل في الأول ياك. هذا لوطو أنييل يعني إلا كنا حنا في الأول عندنا البلاسمون كنديرو لي زانتر عندنا من العام للعام ماشي سيميستر. أول حاجة هادشي مزيان ما عندي ما نبدل فيه. ياك هادشي عادي. أصلا ديجا عندي هادي في لي زاني ولوطو بالعام. إذا ما نبدل لا إلا على لوطو. غنديرو 100,000 غنضربو في شحال؟ بحال لوطو عندنا كتساوي 300 في 0.9 أس شحال؟ أس واحد. كنلقاو سي إن. هادي باينة. نديرو الحالة الثانية. إلا كان عندنا شي با سيميستر ماشي سيميستر، يعني اش كتساوي سي إن؟ كتساوي 100,000 و 1.0. هنا أول حاجة غادي نديرها إلا كانت عندنا السيميستر خاصنا هاد اللوطو هذا تا هو نرجعو للسيميستريال. هاد اللوطو ديال العام خاصنا نحولوه لسيميستريال. اشنو كيساوي اللوطو؟ شنو قال لي هو نستعمل؟ اللوطو بروبوز. لقيت كاين دو ميثود باش نلقى اللوطو هذا. هاد اللوطو سيميستريال يا إما تقول لي نخدم لوطو بروبورسيونيل ولا لوطو إيكيفالون. دونك غنخدم لوطو بروبورسيونيل.
شنو كيساوي طو بروبورسيوني سيمتريال؟ طو بروبورسيوني سيمتريال هو القاعده. كندير هذا كنشد لوطو انييل اللي عندي في التمرين. علاش نقسمو؟ يعني نشوف على حساب حنا غير سيمستريال. العام شحال فيه من سيمستر؟ العام فيه 2 سيمستر، غادي نقسمو على جوج. العام نشدو هاد لوطو انييل شحال فيه 300 نقسمو على جوج هي 4.5%. حنا باقي لوطو سيمستريال بروبورسيونيل بقيت لوطو. إذا دابا اللوطو على نحط هنايا عندي واحد 4.5%، هي 3.45. دابا بدا لوطو دابا واش بقات ليا؟ بقات ليا المده ان لا بيسونس اش هي ان. حنا عندنا عام. العام شحال فيه من سيمستر؟ فيه 2 سيمستر. كندير لا بيسونس زيرو وكنحسب وكنلقى لا فالور كي شحال كتساوي. غنشوفو الا كانت عندنا تريمستر. الا كان تريمستر شحال اذا كان تريمستر؟ اول حاجه خاصنا نرجع لوطو، نرجعو للسيمستريال ولي زاني تما نحولو للسيمستر. هنا شنو غادي ندير هنايا؟ بلاصه من لوطو شحال يساوي عاد نقسمو هنا لوطو كاين لوطو بروبورسيونيل تريمستريال. العام شحال فيه من تريمستر؟ العام فيه 4 تريمستر. كاين نشدو دوك واش تلقى لوطو بروبورسيونيل تريمستريال هو لوطو انييل عشان نقسمو. قلنا العام فيه 4 تريمستر نقسم على 4. إلا عندنا 9 على 4 هي جوج فاصلة 5%. إذا فهمنا دابا لوطو كيفاش كنسولفها لو أكيز. غتساوي 100,000 واحد. شحال من لوطو كيساوي؟ جوج فاصلة 5%. هي جوج نقسم على 100 زائد واحد هي شحال؟ هي 1.25. وس ان شحال عندنا ان كتساوي؟ بدنا العام شحال فيه من تريمستر؟ العام فيه 4 تريمستر. ندير هي 4 ندير بليسونس 4 وكنحسب وكنلقى لا فالو اكيز. إذا دوك حنا فهمنا هذا كل 18 بقى 19 بقى 20 بقى 21 بقى 22. صافي دابا حبست بعدا حد هنايا وابخي ندير فيديو تاني ونصيفط لك فيه فيديو يكون فيه لوكا 19 و 20 21 22.